السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة، من قناة أثاث ثقة. جبنا لكم صالون Arc 2. خاوتنا تفضلوا معنا. يعني capitonnage تاعو كاع 13، يعني حاجة شابة ما شاء الله. فيه 3 pieds خاوتنا في الوسط، في les côtés، finition تاعو ما شاء الله. خاوتنا كاين تحب تقلب زعما نقولوا خدة تاعك هاي ليك، يعني يخرج شباب ما شاء الله. صالون هذا خاوتنا فيه 7 places كما راكم تشوفوا فيه، يواسي 13 مليون و500. كما وعدناكم خاوتنا، اللي يحب 5 places، اللي يحب 2 places، اللي يحب 2 3 places، تفضلوا معنا مرحبا بكم، ماشي مشكل. نزيدو نبروبوزيو لكم ال capitonnage تاعو لنا، الخياطة تاعو خاوتنا bien finie، يعني ما شاء الله. ال fond تاعو ما شاء الله، les pieds تاعو في ال hêtre، finition تاعو bien finie ما شاء الله. ال une place هذا خاوتنا قاعدة تاعو مريحه، يعني bien. المخدة تاعو خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها. les couleurs اللي عندنا خاوتنا هامليك، كاين مايا راكم تلقاوهم في الصفحة تاعنا، يعني les couleurs ب les photos تاعهم. انزو اقعدوا معنا كم راح تحفظوهم ان شاء الله. وعندنا solo، solo في les couleurs بزاف شابين خاوتي. كيما عندناكم toujours كاين جديد في اثاث ثقة، يعني كيما يقول لك ما تنساوش les j'aime و les commentaires، وكيما يقول لك بارطاجيو ال maximum، وربي يحفظكم وبارك الله فيكم. السلام.